عتبة 100 دينار، ما هي الاسباب؟ ما رانا قاعدين مازال قاعدين في البطاطا واللحم. اكيد. مستوى تاع البطاطا هي الوزارات. هي الحاجة اللي consommée. شكون قال لك 100 دينار؟ ما كاش 100 دينار. 100 دينار، انا شريتها البارح 100 دينار سيدي الوزير. مع الوزير، بالنسبة للدهوات. اسمح لي، انا question عندنا 100، c'est la question. حنا رانا في قانون الغابات، تمت المصادقة على قانون الغابات في امر واحد اخر. ثانيا بالنسبة لي، حنا درنا on a mis un système en place، هو c'est un système de régulation. هكذا عندنا un stock، عندنا مخزون استراتيجي تاع اكثر من 130 الف طن تاع مادة البطاطا. هي كي تكون اسعار تطلع ولا تهود، حنا نخرجوا. خرجنا في السوق، كان اسعار من 6000 طلعت تحت 7 ل 7 ونص، خرجنا في الاسواق ويعني وفرنا كمية كبيرة بالنسبة لهذه النقطه. بالنسبة لهذه رفع الاسعار تاع مادة هذه اللي راك تهضر عليها، انا ما نزيدش نهضر عليها خلاص. شنو نهضر عليها؟ parce que راه كاين les quantités suffisantes، les prix ils sont stables. Si vous l'avez acheté 100 دينار، changez de quartier. تما مضاربة تدخل سيد الوزير.